السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا نيطوياج ديال بيسي كور اي 3 اش بي بافيون جي 6. ندوي على بركة الله. هذا البروبليم اللي عنده الاخوان هو كيسخن بزاف، وهذا المشكل ناتج عن الاختناق ديال الفونتيلاتور والاستهلاك التام ديال الباد تيرميك. نبداو على بركة الله التفكيك ديال هذا الحاسب ان شاء الله، ومن بعد نشوفوا المكونات اللي غادي نصلحوها. اول حاجه غادي نبدا نقوم بالفك ديال هذا الحاسوب. دي برونشيت الباتري غادي نزول البراغي ديال اللي رامو الديسك ديور كما تلاحظوا معايا. هنا اول ايطاب الشباب غادي نبداو ان شاء الله. غادي نزولوا الديسك ديور، غادي نديبرونشي الديسك ديور، ديبرونشيو هاد لاناب. هذا الديسك ديور كما تلاحظوا معاه الناب ديالو، غادي ننزلوه. غادي نقوموا بالازاله ديال الرام. غادي نيطويو ان شاء الله العناصر اللي قمنا بالازاله ديالها. من بعد ان شاء الله ما نفكوا المذر بورد نبداو نقوموا. غادي نقوموا بالازاله ديال القطعه ديال الويفي. غادي نقوموا بالازاله ديالها، فك البراغي ديبرونشيو لي زونتين ديال لاكارت ويفي. من بعد غادي نقوموا بالازاله ديال هذه القطعه ان شاء الله. غادي نقوم بالازاله ديال ليكتور دي في دي. هاد المشاكل بالنسبه لهاد الجي 6 هاد السيري، خصوصا هاد السيري ديال اي 3 والاي 5 فيهم بكثره هاد المشكل ديال ارتفاع درجه الحراره، ولا في واحد كاين بعض الحالات اللي تيكون بيسي خدام اون فوا كديماري كتشعل شي بروغرام كيتم الكونسوماسيون ديال الطاقه بزاف، كيطفى البيسي. في هذه الحاله البروسيسور كيكون قادر باش يشتغل بزاف، خصو ضروري كيزيد في السرعه ديال الفونتيلاتور. وفي هذه الحاله كيكون ارتفاع درجه الحراره كبير بالنسبه للبروسيسور. وحتى راه بعض المرات كتسمعوا الصوت ديال الفونتيلاتور كيتزاد. واخا كيتزاد هذا الصوت ديال الفونتيلاتور، ديك الحراره اللي كيكون ناتجه عن البروسيسور كيتم الطرد ديالها عن طريق الرادياتور غير كافيه بالنسبه للفونتيلاتور باش يتم الطرد ديال هذه الحراره كلها. في هذه الحاله كيكون الفونتيلاتور تيكون فيها جمعتنا واحد قطعه ديال الصوفه تما، كتكون مجموعه هي اللي كدير لنا واحد الحاجز بين الفونتيلاتور والرادياتور. نكملوا البراغي يا الشباب. غادي نبداو بهذا الجانب. هذا براغي، هناك فيس اخر غادي نفتحوه هنا غادي نكملوا لي فيس كاملين ديال هاد الجهه هذه. عاد غادي نشوفوا ان شاء الله نزولوا الكلافي. غادي نزولوا هذا البراغي ديال الكلافي. كاين هذا كما تلاحظوا معايا الشباب، انا وضع هنا واحد القطعه ديال المغناطيس. هنا كنقوم بالجمع ديال البراغي باش ما تضيعش، يكون الجذب ديال البراغي بشكل جيد. بالنسبه للاخوه اللي كيصطدموا بهذا المشكل هذا ديال الانطفاء المفاجئ للحاسوب، هذا ناتج عن هذا المشكل اللي غادي ان شاء الله نعالجو في هذا الفيديو. غير هو ما يبقاوش الى مشات دار هذا المشكل وطفى، يحاولوا ما امكن يحبسوا الحاسوب ديالهم ويقوموا بالاصلاح ديالو فورا، لان هذا المشكل الى طولت بزاف الاستعمال ديال هذا الحاسوب ولا الشغل ديالو كل مره كيطفى تعاود تشعلو،
قد يؤدي الى ضياع الحاسوب ديالك. المشكل كيكون صغير في هذه الحاله كيرجع مشكل اكبر. شوفوا البراغي كلها قمت بالازاله ديالها. غادي نديبرونشي كما تلاحظوا معايا الليكتور. هذا هو الليكتور. كما تلاحظوا غادي نقوم الازاله ديال الكلافي. من بعد ما قمت بالازاله ديال الكلافي كما تلاحظوا معايا الكلافي هنا الاخوان باش تقوموا بالازاله ديالو هنا شويه صعب في الازاله. هناك بورغي بالنسبه للكلافي عند الازاله ديالو. غتقوم باخذ ما يسمى بهذه القطعه غتقوم بالازاله ديالو. غادي نزولو الكلافي هنا ان شاء الله. هناك براغي نقوم بالازاله ديالها. غادي نديبرونشيو لي ناب اللي كاينين ديال التاتش باد وديال بوطون ستار. من بعد غادي نقوموا بالازاله بشكل جيد. سهوله تامه في الازاله ديال هذه القطعه. هذه هي المذر بورد ديالنا اي 3. نقوموا بالازاله ديال هذه القطعه. هذه ازاله ديال كونيكتور ديال الصوت ديال لي باف. غادي نقوموا بالازاله ديال لاناب ديال هذا الليد عند اشتغال الحاسوب. غادي نديبرونشيو هاد لاناب ديال المنفذ يو اس بي كما تلاحظوا. من بعد ما قمنا بالازاله ديال لاكارت ويفي هادو هما لي زونتين ديال لاكارت ويفي. بدون هاد لي زونتين الاخوان ما يمكنش التقاط اشاره الويفي نهائيا، لان هاد لي زونتين هما اللي كيقوموا بالالتقاط. هذا المنفذ ديال كونيكتور الشارج. هناك فيس كما تلاحظوا معايا هو كاين هنا كيتوجد بالنسبه للموديل ديال هذا جي 6. حتى هو جي 6. غادي نقوم بالازاله ديال ماب ديال لافيشاج. تلاحظوا معايا نقوم بالازاله ديال هذا المذر بورد ديالنا كما تلاحظوا ديال المذر بورد ديالنا. اذا في هذه الحاله الشباب غادي نقوم بالنيطواياج عادي لهذا مكان المذر بورد. كما تلاحظوا هناك غبار. ولكن المهم يا اخوان هو اللي عندنا هنا في المذر بورد. حنا الاهم كامل الدرس دايرين ان شاء الله على هاد المذر بورد. غادي نجمع
الحاسوب ديالي بهذا الشكل، نزولو من قدامي. في هذه الحاله الاخوان غادي نبداو ان شاء الله نقوموا بالفك ديال هاد الرادياتور بروسيسور. العناصر الضروريه نقوموا ان شاء الله كما تلاحظوا معايا هنايا. حاول ما كان تكونوا شويه احترافيا في الحل بالنسبه لهاد الحواسب، حيت في اي لحظه يقدر يوقع لك مشكل بالنسبه للمذر بورد وتم الاطفاء ديالها نهائيا. في هذه الحاله تقدر تصطدم بمشكل مع الزبناء. نقوم بإزالة ديال الرادياتور بشكل نهائي. هنا الاخوان، هنا في هذه الحاله شنو كيوقع؟ المسائل اللي تتوقع هنا، هذا الرادياتور راه بحال اللي لصقت لنا على الكارت مير. غادي نقوموا بالفك ديالها عن طريق برودوي سميتو سيدي ال 530. هو هذا البرودوي، برودوي 530 كما تلاحظوا معايا. نقوموا بالازاله ديالو بهذا الشكل. هنا يضعون لاصق ذو جودة عالية. هذا علاش نحاولوا ما امكن تكونوا احترافيين في هذه الازالة ديال هذا الرادياتور. الاخوان اللي كيتعصبوا مع هاد لي كارت مير ولا في الاصلاح، راه انا كيبان لي من الاحسن يبعدوا من هاد الدومين. من بعد ما قمنا بالفك كما تلاحظوا الشباب، استهلاك كلي لهذا الباد تيرميك كما تلاحظوا. هذا هو السبب اللي كيخلي البروسيسور يسخن بزاف. كما تلاحظوا راه رجع هنا، رجع مثل التراب. غادي نقوم بالفك ديال الفونتيلاتور. هنا الاخوان، هنا الامور راه سهله. العمليه ديال تفكيك الحاسوب راه ليس بالصعب، ولكن هنا انسان نحاول ما امكن تاخذوا شويه ديال الجديه في تفكيك بعض الحواسيب. كما تلاحظوا معايا الاخوان، لاحظوا معي، هذا هو المشكل الشباب اللي كان عندنا. كما تلاحظوا معايا، كيف يمكن للحاسب ان يشتغل بشكل جيد ان كانت هذه البونجة هنا؟ لاحظوا معي، هذه الصوفة يتم التجميع ديالها عن طريق الاستعمال او
استعمال المفرط للحاسوب ومدة طويلة جدا لكي يجمع هذه البقايا من البونج. غادي نيطويو الشبكة كما تلاحظوا معايا. غادي نيطويو هاد البيس هاد الفونتيلاتور مزيان كما تلاحظوا معايا. غنحاولوا ما امكن نزولوا هاد الباد تيرميك اللي يابس هنا، حيت هاد الباد تيرميك اللي خليته يابس وزدت عليه اخر غادي يقوم يؤثر على الباد تيرميك الاصلي التي قمت بالازاله بالتجديد ديالو، حيت هذا تم الضياع ديالو والاستهلاك صافي. غادي نزولوه ان شاء الله. في هاد الحاله طريقة سهلة جدا في الفك ديال هذا الحاسوب. كذلك المشكل راه اغلب المشاكل تتوقع في الحواسب اللي تيكون الانطفاء ديالهم فجأة تيكون ناتج عن هاد ارتفاع درجة الحرارة، تيكون ناتج عن ارتفاع درجة الحرارة. وكذلك الاستهلاك الباد تيرميك. الفونتيلاتور غادي نزولوها كما تلاحظوا معايا، غادي نيطويوها حتى هي. هنا في النيطوياج الاخوان ديال الفونتيلاتور ولا الحواسب انذار بالنسبه اولا تنبيه الاخوان اللي كيقوموا بالتنظيف عن طريق الغونفلور ولا لافاج. هذا الاستعمال خاطئ الشباب، الله يرحم الوالدين. ما تبقاش تستعملوا النيطوياج ديال الحواسب سواء كبيره او صغيره في لافاج ولا بالغونفلور. ضروري تقوم بالفتح ديال الحاسوب وتقوم بالنيطوياج ديالو يدويا، ماشي دير لو غونفلور وبدا تنيطويي به. هنا راه بعض العناصر كيكون في المذر بورد كيكون عناصر تكون ضعيفه جدا. راه ملي كتيري فيها بداك الريح ديال الغونفلور راه كيتم الجذب ديالها من المذر بورد، وكذلك في هذه الحاله غيتم الضياع ديال المذر بورد. ملي غادي تخدم انت الكارت مير ولا البيسي ما غاديش يشعل لك نهائيا، ولا يشعل ويطفى. ان فوا يشعل يطفى لك البيسي. وكذلك الفونتيلاتور الا قمت بتوجيه غونفلور الى هذه المروحه داخل الحاسوب غادي تقوم بالكسر ديالها نهائيا، لان النوع البلاستيك تيكون نوع ضعيف جدا لذلك وخفيف. علاش؟ لانه هما دايرينها على حسب الفونتيلاتور باش تبقى الدور مزيان وتكون في واحد القوه والصداع ما يعطيش الصوت ديال الفيبراسيون. من بعد ما قمت انا بالنيطوياج ديال هاد القطعه غادي نقوم كما تلاحظوا معايا غناخذوا الزيت، هذا كيتسمى بزيت ديال الماكينه ديال الخياطه. غادي نقوموا بالوضع قليل هنا، وضع قليل هنا في اللاكس في الجوانب. علاش هنا الاخوان انا درت هذا الزيت؟ حيت زيت الماكينه ما كيضيع، غادي يسهل العمليه ديال الدوران. ولا كان شي غبار تما في الميكانيك غادي يزول، ما غاديش يبقى كما تلاحظوا معايا. غادي نقوموا بالارجاع هاد الفونتيلو الى المكان ديالها ان شاء الله كما تلاحظوا معايا. هنا الاخوان من بعد ما غادي نقوموا بالجمع ديال الحاسوب ان شاء الله والاشتغال ديالو والتشغيل ديالو، غادي يكون هناك تغير كبير في الاشتغال ديال الحاسوب ان شاء الله. وهذه العمليه جربوها انتم ان شاء الله وغادي تلاحظوا الفرق ان شاء الله. هذه العمليه كنقوم بها الاخوان انا الان راه كتنطبق على جميع الحواسب كيفما كان نوعها، سواء حواسب عاديه او حواسب الابل كبيره او صغيره. غير التأثير بالنسبه للصغيره تيكون اكبر من الحواسب الكبيره. غادي نقوم بالوضع باد تيرميك، نقوم بالبحث على علبه الباد تيرميك. تلاحظوا هي هذه عندي
قبل ما نبدا الشباب غادي نقوم بالتنظيف ديال هذا المادر بورد. هذه غتقوم بهذه القطعه ديال التنظيف، تقوم بالتنظيف بشكل سلس. حاولوا الشباب ما تبركوش على الشتاء باش ما يبقاش تاثير على قطع المادر بورد. هنا نيطواياج عادي بدون برودوي. في هذه الحاله لا داعي باش تستعملوا هنا الجيبيتير ولا الدوليو. نقوم بالتنظيف بشكل عادي هنا جدا ازاله الغبار. في الحاله بالنسبه للباد تيرميك غادي نقوموا بوضع، غادي نرجعوا للفيديوهات الفيديو قمت انا في، غادي نرجعوا واحد الفيديو راه قمت بطرح عمليه الطريقه الصحيحه لوضع الباد تيرميك. غادي تلقاوها ان شاء الله في الديسكريبشن من بعد ما نقوم به. هنا بالنسبه لوضع الباد تيرميك راني قمت بوضع درس مفصل تفصيلا مملا الطريقة الصحيحة لوضع باد تيرميك. مع ذلك سوف أقوم بالإعادة إن شاء الله حصريا. أنا لاحظت من بعد ما قمت بالمشاهدة في اليوتيوب، لاحظت بأن هناك مجموعة من الأخوان يخطئون في وضع باد تيرميك. في الحالة هما كيسحاب المرا دايرين كيديروا ديك الطريقة ديال وضع باد تيرميك طريقة صحيحة ولكن طريقة خاطئة. هنا كدير واحد لاكوش فوق باد تيرميك. هنا كنديرو غير في الجهة ديال البروسيسور وبالنسبة للقطعة ديال الكارت جرافيك. غادي نقومو بالتركيب ديال العناصر الان. هنا الاخوان واحد التنبيه، هنا بالنسبه من بعد ما تقوم بالتركيب ديال البروسيسور حاول ما امكن تقوم بالتركيب ديال كوني هذا الفيش ديال الفونتيلاتور. هنا الاغلب مشاكل الاخوان من بعد ما تيقوموا بالتنظيف ديال الحاسوب تنساو الفونتيلاتور وكيطيحوا في هذا المشكل. من بعد ما كيقوم الاشتغال ديال الحاسوب كيشتغل البيسي في واحد المده صغيره ثم كيطفى. علاش؟ كيرتفع درجه الحراره ديال الرادياتور. ملي كتوصل لهنا ديال البروسيسور كدوز على الرادياتور، من بعد ما كتوصل لهنا البروسيسور الرادياتور ما كاينش الفونتيلاتور اللي غطرد لنا ديك الحراره. في هذه الحاله البيسي كيديكلونشي كيطفى اوتوماتيك. هنا علاش الحاسوب كيطفى كيشعل كيسخن بزاف؟ علاش؟ هنا جمعي الرادياتور ديال الكارت جرافيك مع البروسيسور. البروسيسور من بعد ما كيسخن بزاف كيدوزو واحد الحراره كبيره للرادياتور. في هذه الحاله الفونتيلاتور البروسيسور كيعطي نضرب بان خص الفونتيلاتور تزاد له في الفولتاج باش تبقى تبرد بزاف. هنا غادي نقوم بالتركيب انا اولا ديال هاد القطعه ان شاء الله باش ما ننساهاش. غادي نقوم بالتركيب ديال العناصر ان شاء الله. هنا براغي ديال البروسيسور هنا فيها نوابض. هاد النوابض اللي دايرينها هي بمثابة قوة اللي كتجعل الرادياتور
كيصطدم بشكل جيد مع البروسيسور. من بعد ما قمنا بوضع كنتاكدوا الاخوان من في المذر بورد ديالنا بان راه كلشي مزيان. تلاحظوا معايا في هذه الحاله الامور مزيانه، الامور بخير وعلى خير. اخوان غادي نقوم بالجمع ديال الحاسوب ديالي الان في هذه الحاله. ما تنساوش تابوناو لاشين ديالي سو يوتيوب وديروا جيم الفيديو وتبارطاجيوه مع الاخوان ديالكم، ونتلاقاو في الفيديو ان شاء الله الجاي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.